وحش الجبور. انت ظاهرة ستار اكاديمي. اوه انا الظاهرة. باتريسيا اوه تحية لباتريسيا هاشم كل الصحافة اللبنانية. انت ظاهرة ستار اكاديمي وشو؟ ابتسامتها المطلقة. ابتسامتها مطلقة هذا الموسم، ركز على هال éval واشتغلوا بجدية، مفهوم؟ مفهوم يا احلى باتريسيا بالدنيا، thank you على كل شيء عم تعمليه. زينة، رافي اكيد كلنا معك لاخر ورح نضل نحبك مش بس بالاكاديمي وبكل بكل الحياة كمان، ولشو لو شو ما صار بحبك. زينة عراق. مريم دهيب، مبروك رافا، you're the best and you deserve it a lot. لسه في واحدة فوق فوق هالحب. وين؟ سمية مزلف، هل الحب الذي يقدمه الجمهور سيعوض عن حب حنان وتبتعد عنها أما المسافات ستحكم بالفراق أو والفراق مستحيل ولا الفراق مستحيل بينكم أو الفراق. أكيد هالشيء ما بيعوض عن حب الجمهور، ما بيعوض عن حب حنان. ما بعرف ليه حتى عم بسمع كذا خبرية إنه في شيء من هالنوع، بس ما بعرف. أكثر عن كل واحد عم بيركز على شغله، وأنا حدا لحنان لو شو ما صار وهي بتعرف هالشيء. وإذا أنتم شايفين غير هيك يمكن لأنه كلنا قلينا يمكن قعدتنا مع بعض حتى بس أنا حد حنان وللآخر وهي بتعرف هالشيء، مش بحاجة لا برر ولا أحكي. مريم دهيب، مبروك رافا، you're the best and you deserve it, a lot of love and support from Tunisia to you. نسوم. Thank you مريم دهيب. بيبي 70%، شو بس قصة 70%؟ صار وقت اللي تفكر بحالك وحالك بس وتخفف طيبة طيبة مع اللي ما بيستاهل، واعمل éval مهضوم ومعك للآخر من السعودية. ميرا لبنان، رافو انت صرت ابن جبال. انت ميرا، ميرا وين كاميرات؟ I love you ميرا. رافو انت صرت انت ابن جبال، ناطرينك عنا، شدوا الهمة انت ومروان واهتموا ببعض وما تزعلوا ابد. شو؟ ما تزعلوا، ما تزعلوا ابدا. لا لا بلبنان ان شاء الله. قوم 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 قوم. يلا هيك بس نوقع نعبط بعض. على لبنان. لا يلا على لبنان. أنا ابن جبال ومروان حببني بجبال وأنا بحب جبال، وتحية لكل أهل جبال. We love you ميرا. تحية لكل أهل جبال. وين صرنا؟ روداي، شكلك كده مش ناوي على خير من عينيك. اخ معلش يا نسيم. تسربني شو؟ شو ها؟ ترسيني ترسيني في دراستي، في دراستي وتنسيني النوم يا رافو يا ابن لبنان، ما تخاف الجبوريين وراك. كبير. حلو حلو نسيم، مش عم تصويت خلص. مجنونة ترافي. الله. يا نبض، شو؟ يا نبض قلب جمهورك، حان الوقت ترفع الكارت الأحمر للناس اللي ما تساووا، ما بتسوى، ما بتسوى، ما بتسوى. كلنا معك، سندك لآخر نفس، يا أطهر قلب وأصدق شخص. رولا طيار، رافائيل غني حلو بال éval واختار الأغاني اللي بتناسب صوتك، ما تتسرع بالغنى وظبط قفلاتك ان شاء الله لل final. اكيد. مان حلو التعليقات اللي عم وصلك اياها من ال fans. ظبط قفلاتك، وهذيك مرة اجاني ما تغني من مناخيرك. ايه حلو، بحبهم. قالت لي اكتبي في ورقة ال éval. سولا. بيفهموا خلص. قائدة الجبوري، الجبوري، قائدة الجبوري. Okay. جيش. جيش، قائدة الجيش الجبوري. في شيء دخلك فوق؟ Okay. اللقب شو ها؟ من جيشك. لقب من جيشك، ملك، سلطان، قاهر البشر، جالد قلوب، جالد قلوب دينامو الأكاديمي. دينامو الأكاديمي، وحياتك يا حب انت top، love you. هيدا انا بقولها يا حب على فكرة. لا يا علي بيقولها هاي. يا حب. طيب عاشقة رافائيل. يا الحب. يا الحب. هيديك بقول الحب. عاشقة رافائيل جبور. رافي زعل أفيش، تعصيب أفيش. افرح بس يا فخرتنا، جيشك الجبور بيفتخر فيك. يا دينامو الأكاديمي. راني المغرب. I love you, I love you Morocco, I love you. هاي كثير دارسة شخصيتك أنا أفيش. هيدي اللي بعلمك، اللي معلمها اياها لهيدي ولحنان هذيك المرة. أفيش. سناء عاشقة رافائيل. حلو. رافي كل الدنيا والعانة عليك، الجيش الجبوري ولل final عملوا لك حملات تصويت، دخلناك ترندات، غني لي سناء من المغرب. سلينا سلينا من هذا الحب، سلينا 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 من هذا الحب، سلينا أنا وأنت سلينا، أنا وأنت سلينا، أنا وأنت سلينا، أنا وأنت سلينا، يلا قلبي عينا الله يعوض علينا، يلا قلبي عينا يلا يلا إيه يلا مع السلامة، مثلك ما يحس ندامة، يلا مع السلامة، مثلك ما يحس ندامة، طيتك قلبي وحناني جازتني بهجراني، وروح انسى انه كنا، يلا ايه، وروح انسى انه كنا انا وانت سلينا. okay. تحت. ميمتا ميمتا. okay. رافي رفعت راس fans ك، ولعت المسرح، عايزينك كمان تولع ال éval، وراك جمهور قوي انت وحنون، احبكم غنوا لي. ميميتا. شو اسمها؟ ميمتا. thank you ميمتا، thank you، I love you. بدي حبك اكثر بعد، بدي اعطي عيونك وعد، رح نبقى دايما لبعض، لولا بكره تركنا بعض، لولا بكره تركنا بعض، هي اكبر. انا بدي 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 وبدي حبك اكثر بعد، بدي اعطي عيونك وعد، رح نبقى دايما لبعض، لولا بكره تركنا بعض، لولا بكره تركنا بعض، هي اكبر غلطه. يلا عشقي رافي. رافي جمهورك ما يحب يشوفك زعلان، منصوت لك عشان نشوف فرحتك وضحكتك، ما في شيء يستحق الزعل، خليك قوي وغني حلو بال éval. انا بأمر كل ال fans، بأمر خرطوش فردكم. انا خرطوش فردكم. من هيدا المنبر بدي اقول انه انا خرطوش فردكم، فردكم يا fans. اعملوا لي hashtag، hashtag خرطوش فردكم.